السلام عليكم ورحمة الله. نهاركم مبروك، يومكم موفق إن شاء الله. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، تكونوا كامل بصحة جيدة. اليوم جيتكم بهذه التحلية الرائعة والبنينة، إن شاء الله كامل تجربوها وتنجحوا فيها بإذن الله. وجبت لكم هذه التحلية بالجينواز البان دي بيس، يعني هايلة في البنة. واللي أول مرة تدخل القناة نقولها مرحبا بك في القناة، ما عليها إلا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وما تبخلوش علينا بليجام، كثرونا من ليجام باش الفيديو يوصل أكبر عدد من المشاهدين. نبدأ بسم الله على بركة الله. نبدأ بطريقة التحضير. أنا عندي 5 حبات تاع البيض، عندي رشة تاع الملح، كاس تاع العسل ناقص صبع، كاس تاع الزيت، نص كاس تاع السكر، مغرف لافاني، وزوج اكياس تاع خميره كيميائيه. دوك نبداو بالبيض والسكر هو الاول، ونطلعو مليح بالباتر حتى يتضاعف الخليط ويولي يعني الخليط يتبدل لون يولي بيض. شوفوا كيفاش ولا. دروك نبدا نزيد الزيت، غير هكا الزيت على شكل خيط، ما تزيدوهاش دفعه واحده. دوك نزيدو الرشه تاع الملح، ونزيدو العسل كما قلت لكم، العسل الكاس ناقص صبع. لازم تزيدوا كامل كمية العسل خاطرش راهي داخلة في الجراماج باش تجيكم الوصفة ناجحة. درك نديرو المغرف تاع لافاني، ونديرو الكاس الاول تاع الفرينة ونغربل. ونزيد زوج اكياس تاع الخميرة الكيميائية. دونك نبدا ندخل في الفرينة على اتجاه واحد، كي يعني غير بشوية باش نحافظوا على هذيك لاموس. نزيدو الكاس الزاوج، يعني اون تو دات لنا زوج كيسان تاع فرينة. درك هنا عندي البلا اللي كنت فرشته بالبابي كويسون، وقسمت الخليط، يعني درت هذا البلا كبير ودرت بلا واحد اخر صغير باش تجيوني 3 طبقات. نواسي كامل على السطح تاع البلا، ونديرو في الفور يطيب، نشعل غير من تحت، ولازم تكون مشعولة من قبل ب10 دقائق، ومدة الطهي تاعها 10 دقائق. وهنا عندي الكونفيتير تاع المشماش، زدت له ملعقة تاع كاكاو يكون النوعية الجيدة،
باش ينقص لنا الحلاوه هذيك تاع الحلوى، وينقص لنا الحلاوه تاع الكونفيتير. وهنا هاي ليك الجينواز تاعي طابت، شوفوا كيفاش خرجت. دوك نقسم على 2. درك هنا نجيب يعني ان ولا عود تاع الشواء، وهكا وندير ثقوب باش كي نحط الكونفيتير شغل تتشرب هذيك الجينواز تاعي. هنا هاوليك الكونفيتير اللي كنت درتو مع الكاكاو، نحطوه في الوسط. يعني تبقى لي طرونش تاع الباتيسري بجينواز البان ديبيس. لازم غير بشويه عليها. شوفوا هنا كيفاش تقطعت. لازم دائما نوريلكم هذا يعني هذا العفايس، هذه الاخطاء هذو اللي يصراو، باش كي تتقطع لكم ولا شغل ما تخافوهاش. كي تكون تبقى في الوسط غير بشويه توسيوها وتحطوا الطبقه اللي فوقها. وهنايا كنت كملت الطبقات ودرت هنا عندي كاوكاو، هذا حمصته غير شويه وطحنته بقشوره. انا دخلت هذا المجمد حوالي 10 دقائق، بعد عاود خرجتها ودرك راني نقطع فيها كما راكم تشوفوا. لازم نقلعوا كامل الاطراف باش يجيونا الحبات سوا سوا. وهنا الحجم نتوما تتحكموا فيه، وانتوما ديروا الحجم اللي تبغوا ديروها مقروطات، تبغوا ديروها مثلثات، تبغوا ديروها مستطيل، كل وحده لها الاختيار في الحجم. انا قطعت كامل يعني الحبه هذه. شوفوا هنا جاوني انا بغيتهم على شكل مربعات. من الاضاءه شويه، سمحوا لي الاضاءه راهي شويه قليله. وهنا هاوليك خرجوا، شوفوا كيفاش خرجوا ما شاء الله. نتمنى تجربوهم وتعطوني رايكم في التعليقات. وهذه هي. دركم نقول لكم مع السلامه، دمتم في رعايه الله وحفظه. الى الملتقى ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي نكون خفيفه على قلوبكم. الى الملتقى في فيديو جديد.